الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. رواه الإمام البخاري ومسلم رحمهم الله. رئيس الحفل الممجد والضيوف الكرام والعلماء والأجلاء والأساتذة الكرام، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى. يناديكم يا إخواني وزملائي: المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيلت بها ذكريات نورانية تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية.